نساء الشيعة يقمن بجز شعورهن بالموس حزنا على مقتل الحسين الذي استشهد من أكثر من 1400 عام، ومعمم الشيعة يجيزون لهن هذا الفعل عياذا بالله. ولك أن تتخيل أن الشيعي رجع إلى بيته فيجد أم عباس أصبحت عباس، يدخل يجد المرأة قد حلقت شعرها بالموس. لماذا فعلت ذلك يا أم عباس؟ حزنا على مقتل الحسين. وهذا يجوز في دين الشيعة. في يوم 10 من محرم بعض النسوة يقمن بجز شعورهن، فهل يجوز ذلك؟ وهل تجب عليهن الكفارة؟ مرأة قص شعرها، تجز شعرها، تتفاعل ويا المظلومية والمصيبة يوم 10 من المحرم تفاعلا مع مظلومية المولى أبي عبد الله الحسين، فهل جز المرأة لشعر رأسها جائز؟ وهل إذا قامت المرأة، لو قامت المرأة بذلك الفعل بذلك الجز، يجب عليها أن تقوم بدفع الكفارة لأنها قامت بجز شعرها في مظلومية الحسين أم لا؟ الجواب يجوز ولا كفارة عليهن، يجوز ولا كفارة عليهن. إذن بعض النسوة اللي يتفاعلن ويا مظلومية الحسين ويا مصيبة الحسين يتألمن على ما وقع على المولى أبي عبد الله الحسين فيقمن بجز شعورهن، لا إشكال في ذلك، يجوز. ثم لا يجب على تلك النسوة أن يقمن بدفع الكفارة، فالفعل جائز ولا يجب عليها أن تدفع الكفارة. أدعو النساء العاقلات من الشيعة ألا يفعلن هذا الفعل القبيح وألا يسرن خلف هذه العمائم المزيفة.